دعوني انتقل الى ضيف الحلقه، استقبل عبر سكايب من كندا اللاعب الدولي السابق، نجم 2007، نجم الانديه العراقيه المنتخبات الوطنيه، الكابتن صالح الزير. مرحبا كابتن. حبيبي استاذ طه، مرحبا عليك ومرحبا على برنامجك وضيوفك، اهلا وان شاء وسهلا الله بك. تكونون بخير. وجدا مشتاق لكم. شو وداك بكندا؟ هاي بعد رحت ما شو اسوي. زين هسه انت يعني وجودك الان في كندا يعني لا رجعه لممارسه الرياضه في شيء اي شكل من الاشكال بالعراق، لو وجود مؤقت؟ لا اكيد وجود مؤقت، يعني تعرف انا صار عندي التزام، يعني بعد جائحه كورونا صارت واضطريت انا اسافر على مود اقامتي. سافرت حقيقه وصارت انه الوضع محرج وصار عندي التزام، وبعد ما قدرت انه ارجع، والوضع انه مو بصوره صحيحه، والوضع كان مخربط، ولهذا السبب انه انا بقيت فتره هنا. وبهاي الفتره صار عندي التزام هي بيها، انه التزام الدراسه، ودراستي تخلص انه ان شاء الله بشهر الواحد، يعني يخلص كورس الكورس لغه؟ الاول. الكورس الاول نعم. اي، فهذا السبب انه انا اضطريت انه اتاخر. ان شاء الله انه اذا خلصت بشهر الواحد، يعني نص الواحد، ان شاء الله ارجع للعراق. يعني اكيد حرجع للعراق. هسه انت يعني شنو، معتزل خلاص بعد ما تلعب طوبه؟ شنو وضعك؟ حقيقة انه انا يعني شوف، يعني كان عندي انه حابب انه اعتزل، يعني انه اريد اعتزل العب واعتزل، ما اريد اعتزل بهاي الطريقة، يعني هذا زين. الشيء اللي بداخلي، انه ما اريد اعتزل بهاي الطريقة. يعني لازم انه ارجع العراق وانا امثل نادي من الاندية، وانه اعتزل بطريقة يعني تليق بي وتليق بسمعتي وباسمي والشيء اللي قدمته. فما اريد اعتزل انه فجأة انه اترك الرياضة واعتزل، فهذا الشيء اللي انا مخطط له. بس تعرف صارت الامور يعني مو صحيحة، وهواي امور خربطت، فهذا السبب انه تاخر هذا تقصد الشيء. الامور المو فان صحيحه، شاء كورونا خربطت اوراقه؟ اي اكيد زين. هي هذا الوباء كورونا خربط اوضاع كل الناس وخربط اوضاعنا. فان شاء الله انه عندي فكره انه ارجع ان شاء الله للعراق، ومن خلال انه هاي الفتره اللي اكون بها اقرر انه اعتزل بنادي، يعني واعتزل اعتزال انه كره قدم. يعني صالح يعني انت قصدك يعني تجي انت هسه هاي الفتره كلها قاعد بدون تمرين، ترجع شهر الواحد مثلا اذا خلص كورس العراق توقع عقد، بس مجرد انه بس اريد اعتزل العب وياكم شهر حتى اعتزل؟ يعني انا اريد اعتزل، انا حقيقه انه ما اريد انه اجي اريد العب، واريد انه اخذ مكان لاعبين، واريد بس اريد انه انا اتواجد في فريق. يا يقدر. فريق ترجع للنجف، للطلبه، وين تروح؟ يعني حقيقة هذا الشيء بعد ما مقرر اني، بس تعرف انه بعد ما صرح اخوي اياد بالتلفزيون وقال ممكن انه يعتزل بالجوية، قبل هذا الشيء انه انا كان عندي هاي النية انه اني النادي اعتزل به، انه اشوف النادي اللي اعتزل به الاقرب الي من خلال محافظتي، من خلال الاندية اللي مثلتهم. بس حقيقة ما لقيت هذا الشيء، ما لقيت لا الترحيب من اندية النجف، لا من نفط الوسط ولا من النجف. وانا بس خلينا نوقف عند نقطه. انت هسه اكو فكرتين، اولا انت الترحيب ما لقيته بهذا الموسم، بدت ماكو تفاعل وياك من هذا الموسم قبل لا تسافر، لو فكرتك انه ترجع وتعتزل بنادي ما لقيت ترحيب بها من قبل الانديه هاي؟ لا فكرتي انه انا ارجع اعتزل بنادي، ما لقيت ترحيب من هذا الشيء، مو زين. فكرتي انه انا اكون بنادي يعني هسه يا عزيزي انا هسه نادي عنده منافسه، يعني شلون صيغه العقد اللي وياك؟ يعني اتعاقد وياك من اجل الاعتزال؟ يعني اوكي استاذ طاهر، اليوم انت من عندك لاعب يريد يعتزل، هو لاعب يريد يعتزل. زين. يجي اللاعب يطلب عليك شروط، يطلب عليك عقود، يطلب عليك رواتب؟ لا. زين انا اسالك سؤال. معناها اللاعب يريد احترام للمقابل، يريد تقدير. جيد. انا اسالك سؤال. طبعا. اليوم ننشر على لاعب نقول هذا ابن النادي، فانت ابن يا نادي، انت تحس نفسك وين؟ نادي المحافظه، نادي الطلبه، الجويه؟ شوف انا مثلت كل الانديه، هواي اغلب الانديه مثلتها، بس حقيقه انه انت من تحس نفسك بنادي، تحس نفسك تقديرك بنادي ومكانك، هذا الشيء انه من خلال ممارستك راح تحس به، تحس انت بيا نادي، تحس شنو تقديرك، شنو اهتمامك، شنو الناس اللي قدمت يا نادي اللي حسيت به انه ممكن يعني تلقى به تقدير واهتمام على هالفكره، او حتى سابقا يا نادي؟ الجويه رقم 6 اشهر لعبت بالجويه يعني.
رغم 6 شهور بس تحس الجويه 6 شهور. نعم 6 شهور لعبت بالجويه، اكو انديه لعبت فيها 3 سنين، واكو انديه لعبت فيها 4 سنين. ما لقيت لا حب. وكن على ثقه، كن على ثقه، هاي الانديه اللي لعبت لها واللي مثلت لها لو ما عارفين انه اني اخدم هذا النادي ما كانوا دزوا عليه. بس هم دزوا عليه وهم عارفين انه اني مو لغرض انه اني ابن النادي ولا لغرض انه اني ابن المحافظه، بس لغرض انه اني يردون يعرفون انه انا يعني مثلا نفط الوسط ما حسيت به يعني نادي يقيم ويقدر صالح؟ ابدا هو نادي نفط الوسط عمل وياه كمحترف، بعد ما تخلص العمل اللي بينه وبينه انتهى كل شيء، يعني ما صار زين شو تريد يعني تعامله كمحترف هو ممتاز يعني ما اوكي انا ما عندي شيء. هي ساطها، انا ما اقول للانديه انه هي انه لازم تسوي له ولازم هي مساله. انت تسالني مساله انه الشخص اللاعب وين شاف نفسه، وين لقى المقابل قدر هذا الشيء. زين بالنسبه للاعتزال جيد. انا ما شفت هذا الشيء من الانديه. بس لو تجي كلاعب كره قدم انه انا لعبت نفط الوسط او النجف او مثلتهم، اوكي انا مثلت خير تمثيل ومثلتهم افضل تمثيل والناس ما قصروا وياي ولعبت كلاعب. انا بدي احكي لك كلاعب مثلت كل شيء. بس لو تجي لي تقول لي انت ابن نادي النجف وابن محافظه النجف، المفروض انه مثلا الاداره او النادي او الجمهور يحتويك ويفتح لك النادي ويقول لك تعال اعتزل بهذا النادي، وانت شنو تريد بهذا النادي، احنا موجودين وتعال قدم اعتزل وشنو تريد احنا ما عندنا مشكله. هذا الشيء ما حصل. انا بدي احكي على هاي النقطه، ما بدي احكي انه النادي انه لعبت لهم وما قدروا لا، بصيغه العمل نعم احترام وتقدير كعمل، بس كصيغه انه لاعب ممكن ينفتح الباب للنادي له. مثلا الجويه، انا لعبت 6 اشهر بالجويه، مثلا الجويه لعبت 6 اشهر بالجويه. ايش معنى الجويه؟ مجرد ما اخوي صرح مو انا صرح، لقيت الجماهير ولقيت بعض اللاعبين ولقيت كل الناس انه الطالب بعودتي للجويه، قلبه والدنيا قلب. بس هذا ليش؟ شنو السبب؟ يعني انا شنو سويت للجويه؟ انا ما سويت شيء، سويت للجويه. ثاني شيء انا من لا انت بالاتحاد الاسيوي كان لك دور مهم بالفريق وبالدوري. صحيح استعطاها، بس ما انه مو مثل انه مثلا بالنجف او مثلا بنفط الوسط ومحافظتك وناديك ولعبت لهم سنوات وقدمت وكنت انه انت عنصر مهم بالفريق. يعني بالعكس انا لعب صعب الجويه وقدمت بالجويه، بس الجويه اخي نفس الشيء جمهور الجويه وبالاخص جمهور الجويه ما تركت. حتى انا من ردت ابطل، حتى من ردت اعتزل وابطل، هم رفضوا هذا الشيء. رادوني انه اجي اتواجد بالفريق وانه العب واكمل بالفريق، ما رادون انه اعتزل. فهذا انا قصدي هذا التقدير. هذا انت الان خلي اساعدك بالنقطه هاي. انت الان كانما توجه رساله بانه انا صالح سدير اللي خدمت المنتخبات ولعبت والحمد لله ما شاء الله عليك كاسم وكعطاء بهالمستوى هذا، انت مستعد بان تعود الجويه وان تعتزل في نادي الجويه وان تحمل لك جماهير الجويه على الاكتاف. انت ممكن اذا نادي الجويه قالوا اوكي يصير هذا الاتفاق على الموسم على المرحله الثانيه. يعني هذا حقيقه انا شوف، انا ما قعدت ويا اداره الجويه ولا تكلمت ويا اداره الجويه ولا تكلمت مع مدربين الجويه. نعم. ولا صار كلام بيني وبين اداره الجويه ولا مدربين الجويه. بس اني علقت على هذا الموضوع من باب الاحترام ومن باب التقدير اللي قدموه نادي الجويه، بس لا اكثر ولا اقل. انا حد من يقول انا الجويه يفتح لي بابه، بس اني اللي طلبت مثل بنادي الجويه، لان اني اعطيت مثال كل لاعبين اللي مثلوا الجويه، نادي الجويه فتح لهم الباب وخلاهم غير تمثيل وفتح لهم كل شيء وكل شيء يردوا يكونوا بالجويه. عكس نادي النجف مثلا. وكذلك جماهير الجويه نفس الشيء. عكس ما صار مثلا بنادي النجف انا من قلت ارد اصرح بالجويه وقلت ارد اصرح ارد اعتزل وارد هاي، ولا شخص لا رياضي قديم ولا لاعب قديم ولا اداري ولا مدرب ولا جمهور ولا شخص قال لي على الاقل كلمني انه ممكن ليش تعتزل النادي الجوي؟ ليش ما تعتزل النادي النجف؟ ليش انه هذا سبب؟ فهم هذا الشيء ما يحسوك ابن المحافظه بس مو ابن النادي. يقول لك انت صالح سدير تعال بالنجف انت سويت، اول ما بديت رحت للطلبه وراها احترفت برا وراها خلاص بعد ما شفناك، احنا شفناك هسه من رجعت.
هذا لسان حال الجمهور. صحيح. تفضل. صحيح. هذا الشيء ممكن هم يحسون به، ممكن يفكرون به بهذا الحساب. بس اني حقيقه اني لعبت بالنادي النجف وبالاشبال النجف وشباب النجف، واني مثلت نادي النجف خير تمثيل. كل الانديه كل السنين اللي مثلتها بنادي النجف مثلتها خير تمثيل. واني دائما ما يضرب بي انه اني من اي نادي انولدت اقول لهم انولدت من نادي النجف، وطلعت من نادي النجف، وصرت من نادي النجف، وقدمت كل شيء لنادي النجف. حقيقه انا قدمت اللي ما قدم لي، اللي ما قدم لي نادي النجف. ايش قدمت لنا؟ قد لعبت لهم بطوله اخذت؟ شو اخذتوا؟ لا يعني انت تقارن نفسك بحيدر نجم وغني شهد وهاي المجموعه اللي لا ابدا ما قارن نفسي بحيدر نجم وغني شهد وعلي هاشم. الناس اللي بقت فتره طويله بهذا النادي وخدمت هذا النادي ابدا. بس تعرف طه انت، احنا صرنا يعني بعد 2003 صار عالم احتراف. لو حيدر نجم ولو علي هاشم ولو غني شهد ولو كل اللاعبين اللي حصلوا الفرصه اللي حصلتها اني بالاحتراف خارج العراق وخارج النجف، كلهم كان راحوا وكلهم كان لعبوا. زين هسه اقول لك فد شيء كرار هم تقريبا عايش نفس الحاله، هم لعب النجف بس هم يعني اكو مشكله عندكم ويا نادي النجف؟ لا انا حقيقه هي مو مشكله، المشكله تعرف وين المشكله؟ الناس اللي تدور نادي النجف هي ناس مو يعني صاحبين شأن رياضي ولا صاحبين خبره رياضيه، فناس انه اغلبيتهم انه الاغلب مو الكل طبعا، الاغلب هم ناس تلقاهم انه اساتذه او ناس يعني مو رياضيين او ناس مو كفؤين. بس عندكم اللي بالاداره عندكم ناس رياضيين ولازم مستشارين لازم. ترى طه هواي من لاعبين، انا ما احكي لك عن نفسي، هواي من لاعبين النجف نفس هاي الحاله طلعوا وتهمشوا ولا كانه مثلوا النادي ولا كانه هم لهم قدر بالنادي. ومن عباس وحودي، حاتم صاحب، هواي لاعبين. ترى هذا الشيء انا موجود، مو بس انه انا احكي لك اياه، احكي لك اياه عن سوابق. يعني كل الادارات اللي جت بالنجف ما شفت اداره من ادارات نادي النجف انه احتوت لاعبيها سوت تكريم. مثلا هذا حيدر نجم كابتن حيدر نجم هو اكثر لاعب اللي اسمه وتاريخه بالنجف وخدم نادي النجف وكل شيء. تعرف انت صار مدرب على نادي النجف، السب والغلط عليه والفشاير، ورغم كل هذا ما شفت نادي النجف لحد هاي اللحظه ما شفت نادي النجف دس على حيدر نجم، سوى له تكريم، سوى له احتفال، سوى له اعتزاز، حط له صوره، حط له مثلا شيء رمزي بالنادي، تاريخ انه الناس الاجيال اللاعبين يتذكرون انه هذا الشخص وهذا التمثال او هاي الصوره او هاي الشيء موجود الحيدر نجم، لان هذا قدوه لنادي النجف. يا كابتن الله يخليك، هو ملعب واداره يعني تعبانه جدا. ذاك يوم هم زين صار ملعب النجف الدولي، وين يخلون الصوره والتمثال؟ يعني نكون صريحين، يعني اكو واقع تعبان. انت تحكي بهذا الشيء، هاي واحده من الاشياء اللي اقول لك اياها، انه اكو اشخاص غير رياضيين. يعني هاي واحده من الاشياء، الامور الاداريه هاي واحده من الاشياء غير رياضيين. الناس اللي تقود نادي النجف تقود مو رياضيين. لو كانوا رياضيين كان عرفوا شنو قيمه الاداره، عرفوا شنو قيمه المنزه، عرفوا شنو قيمه الملعب، عرفوا شنو قيمه الضيف من يجي نادي النجف، عرفوا شنو قيمه النظافه من تكون نادي النجف. هذا الشيء اللي احنا نعاني من عنده، وهذا الشيء انا حقيقه ما مستغرب. انا والله العظيم ما مستغرب انه ليش ما دزوا عليه، لان انا اعرف الموجودين اللي قبلي ما سووهم اكيد ما راح يسووا اي. بس اليوم الناس اللي بس صعبه انت ابن محافظه النجف وتعتزل بالجويه، لان الناس اللي تعرف ليش، انه شنو السبب. هواي ناس رياضيين بالنجف قدماء وناس انها تحب النادي دخلوا وسالوا ليش. انا بدي اوضح يعني من خلال اليوم برنامج بدي اوضح انه السبب، هذا السبب اللي صار، انه هذا النادي مو بس لا اني ولا غيري راح يكون هو حضن وراح يكون هو يستقبل. زين انا حتى هذا الملف مال الاعتزال نغلقه ونتحول على غير ملف. اليوم اذا ما لقيت نادي شنو حلك؟ شنو المنتخب الوطني مباراه وتلعب بها وديه وتعتزل وينتهي الموضوع؟ تفكر بهذا الخيار؟ ابدا اذا ما لقيت نادي راح اطلع اعتزل طبيعي بدون ما امثل اي نادي، اعتزل. وهذا الشيء انه انا احكي به واقول خلص انه انا ما لقيت نادي وما لقيت نادي موجود انه من خلال انه اعتزل بس هاي يعني انا هسه انت مو تحكي اتخيل الموقف. صالح احد الجنود المهمين بتاريخ كرة القدم بالعراق، وهو 2007 بعد عندنا غير احنا، يدور على نادي يعتزل به
ترى امر قاسي بانه صالح قاعد بكندا يدور له على نادي. استاذ طه طبعا تعرف انت بالعراق وبالرياضه تتوقع كل شيء يصير، يعني عادي تستغرب من هذا الشيء، ممكن صار الاسوء، يعني عندنا بالعراق ممكن صار الاسوء بالرياضه، وده تشوف انت الامور بدها تصير بالرياضه وبدها تصير الامور والاشياء والاحداث والهوايه تصير، فاني يعني طبيعي عندي حقيقه طبيعي ممكن يصير عادي، وان صار هذا الشيء فانه الامور طبيعيه، يعني لان اعرف الناس اللي تقود واعرف الناس اللي الرياضيين. زين انت ليش ما تريد تعتزل مع المنتخب في مباراه جاي بطوله جاي مباراه وديه او ليش ممكن يعني ما ممكن يعني، بس انه انا خليت اعتزل مبدئيا من خلال نادي، وممكن انه يعني تعرف خلال مع زملاء اللاعبين اللي اغلبيتهم هم اللاعبين اللي مثلوا جيل 2007 ما اعتزلوا، ممكن هناك تكون مبادره او تكون بطوله او تكون مباراه مع المنتخب، طبعا هذا شرف اكيد شرف كل لاعب انه يمثل انه يعتزل مباراه المنتخب، بس انه حاليا انه ردنا كبدايه انه تعتزل مع نادي، وممكن بالفتره القادمه عندك مطالبات ماليه اذا مثلا فرض النادي خابرك ورا البرنامج قال تعال عندك مطالب ماليه لو مجرد تريد؟ استاذ طه من كنت يعني من البدايه من كنت العب انا ما كنت احط شروط ماليه وما كنت افعلها، وثاني شيء انه يعني هي الشغلات الماديه انه انا من اجي اريد اتكلم واريد اقول اريد اعتذر هذا الشيء، ترى انا اعرف شنو يعني قيمه الكلمه واعرف شلون اتعامل ويا الناس واعرف شنو، لا الامور الماديه توقف بعيني ولا الامور الثانويه، انا المشكله انه كنت محتاج حقيقه يعني حقيقه بشيء بداخلك، كنت محتاج انه شخص انه يجي يفتح لك ناديا، تحس انه انت اكو ناس اكو نادي تحترم تقدر هاللاعبين تفتح، يعني هاي الاشياء الطيبه اللي شفناها بالانديه الخليجيه. زين مو مرات هاي القصه يتحملها اللاعب، يعني انت مرات اللاعب كثره انتقالاته او الاحتراف او يرجع يعني ما ثبت بنادي لسنوات مو تتحملها ابدا استاذ طه، هذا الشيء هذا هم يجب ان نعرف احنا لاعبين محترفين وينتقلون من نادي لنادي وينتقلون من مكان لمكان، بس يبقى هم النادي الاساس وعندهم انديه هم الناس اللي برزوا بها، والانديه اللي صاحبه فضل عليهم، والانديه اللي يحسوها هم داخليه انه خدمتهم الانديه اللي قدمها، فهذا الشيء يحسوه موجود رغم كل لاعب وين ما يكون. ابسط مثال هاي الانديه الخليجيه، شوف اللاعبين ينتقلون يروحون للامارات يروحون قطر ويروحون ويسافرون ويلعبون وكل واي انديه يلعبون بها، بس من يجي يعتزل تلقي اكو الا نادي يفتح له نادي ويسوي له احتزاليه ويسوي له تكريم ويسوي له احترام ويسوي له تقدير، ورغم انه هو يعني ما مثل النادي، مثل بواي انديه، مثل بغير نادي. فاهمك. هسه انت جاي تتمرن؟ نعم بدي اتمرن اني وبدي العب واني يعني وين احكي لي والله احكي لي. انا اقول لك ترى عندي استاذ طه تخاف مني ارجع، لان تعرفني اني صاحب تحدي، ومن اريد من خاف مفكرين انه اني ارجع والعب واثبت، خافون من هذا الشيء، ممكن انه بعدين صالح يصير علينا يعني امور ثانويه، هم خايفين من هذا الشيء انا اعرف، بس انا حقيقه هذا الشيء مو ببالي، اني دا اتمرن صار لي تقريبا 6 اشهر 7 اشهر اتمرن نادي والعب مباراه، بس شنو احافظ على لياقتي، بس اكيد ما راح اكون مثل لاعبين الفرق ومثل لاعبين الدوري ومثل لاعبين جاهزين، هذا الشيء اكيد ما موجود عندي، تعرف لاعب يتمرن وحده ولاعب يتمرن مع مجموعه، ممكن يلعب مباريات تكون هنا يعني متوسطه، بس مجرد الحفاظ على اللياقه ولو جزء بسيط، افضل ما يكون انه تكون سلبي 100%، تحافظ على لياقتك ولو جزء بسيط، حيث من ترجع تلعب انه تكون تلعب مباراه احتزاليه او تلعب هاي تحس انه انت يعني مكانك او جسمك او لياقتك شيء حلو. جيد. يعني اليوم كابتن اليوم ذكرى اعتقد ال 35 لتأهل العراق إلى كأس العالم، اليوم 29/11 تهمك 29 لو 30 لو 28 هسه؟ اليوم 29 اليوم الذكرى غلبنا سوريا 3-1 وكان منتخب ذهب وتأهلنا لكأس العالم، هذه الفرحة كنا ننتظرها منك ومن زملائك بعد 2007، لماذا إلى الآن لم يرى العراق كأس العالم أو ملاعب كأس العالم منذ عام 86؟ يعني هذا السؤال استاذ طه تعرف يعني هذا سؤال جدا كبير، ويعني احكي لي على محطاتك اللي عشتها شخصيا في تصفيات كاس العالم، ما قدرنا نتأهل ولا راح نتأهل ولا راح نتأهل،
اي يعني يكون هاي واقع حال احنا ورانا، يعني تتاهل. يعني شوف المنتخبات اللي تتاهل لكاس العالم هسه طه ما تجي عن فراغ، ولا تجي عن صدفه، ولا تجي عن اعداد ومباريات خلال اسبوع او 10 ايام ويلا رتب ويلا سوي الدعوه، وهذا طلعت الفيزا وهذا ما طلعت الفيزا، وهذا دعاه وهذا ما دعاه، والمدرب زين والمدرب مو زين، واللاعبين هذا لازم اللاعبين دول يجون، اللاعبين دول ما يجون، ولا يكون منتخب تحت حقل تجارب كل شهر يطلع ثلاثه، يجيب ثلاثه، يجيب اربعه، يجيب خمسه، يطلع خمسه. يجب تصعد كاس العالم يجب ان يكون عندك منتخب فتره طويله، لاعبين على مستوى عالي فتره طويله، لاعبين اي الله يخليك. انتوا كنتوا فتره طويله ولاعبين على مستوى عالي ومتماسكين ومتفاهمين، ما تاهلنا لكاس العالم. ما تاهلنا. انا اقول لك ما تاهلنا لان اكو فرق افضل من عندنا، لان اكو فرق يعني رغم احنا انه كنا يعني فتره طويله ومحترفين واغلبيتنا لاعبين محترفين ولا مدرب وكنا سوا، بس اكو فرق افضل من عندنا. رغم انه تدري توصل لكاس العالم، ما توصل انه صح احنا زينين وخوش لاعبين وطلعنا معسكر وصار لنا فتره. هو مو بهاي الحقيقه، كره القدم مو بهاي انه احنا صار لنا فتره ولا صار لك فتره. شنو الفائده انه صار لك فتره مثلا ومدرب ما يقودك بالصح؟ شنو الفائده من انه انت صار لك فتره ولاعبين هم الصحيحين؟ اكو امور يجب انت تقصد على فترتك، الفترات اللي عشتها بتصفيات كاس العالم. احنا فتراتنا اللي عشناها كاس العالم صحيح، رغم بعد كاس اسيا احنا صار عندنا تشتت، وصار عندنا شلون بنقول انه اشباع، وصار عندنا انه احنا ممكن قادرين انه نتجاوز اي شيء، وشفنا لبسنا انه احنا ممكن نصعد كاس غرور العالم. صار عندكم. اي صار عندنا غرور، وصار عندنا شلون انه ما كنا يعني ما كنا حاسين، يعني ما كنا يعني كلاعبين نفكر انه شنو قيمه كاس العالم. كنا نلعب ومن خلال المباراه ممكن نفوز ونصعد، ما كنا انه احنا مفكرين، ما كانت استراتيجيه عمل من خلال اللي حوالينا. انا اشكرك والله، ممتازه هاي الفكره، هاي فكره مهمه جدا صراحه، ماكو لاعب وصلها. انتم ما كان عندكم احساس بقيمه كاس العالم، بقيمه البطوله او اهميتها؟ يعني احساسكم كان وين؟ ابدا. ليش ما كان اكو احساس بقيمه كاس العالم؟ انا اقول لك تعرف ليش ما كان احساس؟ ما كان احساس لان كل اللي حوالينا وكل المسؤولين اللي داير مدايرنا ما كانوا يحسسونا بهذا الاحساس. ما كنا نحس انه احنا بقيمه شنو كاس العالم. ما كانت المسؤولين قصدك الاتحادات، يعني مسؤولين رياضيين. حتى هاي اللحظه الاتحادات ووزاره الشباب والمسؤولين كلهم ما كانوا يحسسوك انه انت يجب هذا القيمه او هذا الانجاز يجب ان تحققه، واذا حققته شنو قيمته، واذا وصلت له شنو تكون انت. عكس كاس اسيا من دخلناه ووصلنا كنا نحس يعني شايفين شنو يصير من ناخذ كاس اسيا، شايفين يعني احنا حاسين حلو من خلال تواجدنا ومن خلال مبارياتنا ومن خلال ذهابنا للمباراه، حاسين اذا فزنا ايش راح يصير بالعراق، وش راح تكون العالم فرحانه، وشلون راح نفرح العالم، حاسين قبل لا نلعب. فكنا نطب بروح يعني جدا عاليه. زين كابتن، هل كنتم تحتاجون الى مثلا طبيب نفسي او شخص يوضح لكم قيمه تأهل كاس العالم، واحد يصحيكم من الحلم؟ هذا هي هاي نقطتك. هذا السبب استاذ طه، يجب ان يكون عندنا اشخاص عارفين شنو قيمه كاس العالم وصاعدين لكاس العالم. يجب ان يجون مدربين ويجون مدراء اعمال ويجون ستاف يعرف شنو معاناه كاس العالم وقيمه كاس العالم، يوصلها لهذا الجيل ولهذا المنتخب، يشرح لهم ووصلهم الطريقه اللي كانوا يعانون بها واللي كانوا يمثلوها وكانوا يمشون بالخطوات اللي كانوا يمشون بها على مود يعرفون شلون يوصلون كاس العالم. يجب ان يكون عندنا ستاف من المدربين العاليين اللي هم قادرين انه يوصلون المنتخب اللي هم وصلوا المنتخبات السابقه كاس العالم. يجب ان يكون عندنا شخصيات اداريه وصلت وعملت بكاس شلون وصلت منتخباتها وشلون وصلت اللاعبين الى كاس العالم. لان تعرف هسه احنا خصوصا اللاعب العراقي يحتاج توعيه، يحتاج محاضرات، يحتاج انه ممتاز. انا عندي فد نقطتين. اولا
انتم ما كنتوا حاسين، بس انتم مو يعني مو صغار، مو شباب صغار، رجال وكاس العالم بعد بزمن الستلايت، شفتوا السعوديه، شفتوا اليابان، شفتوا غيرها. مع كل هذا انا اقول ما تفكرون بنفسكم، بانديتكم المحترفه، تفكر برزقك، تفكر بمستقبلك الشخصي، بمجدك الشخصي. لا لا ابدا مو هيك. تعرف شنو استاذ طه؟ احنا كنا ما نعرف شنو كاس العالم. احنا ما كنا نفكر، كنا نفكر بالمنتخب. وكنا كنا نفكر نفسنا المنتخب ونريد نسوي شيء. بس تعرف انه انت من تريد تدخل الملعب او من خلال يوم او يومين تدخل هنا، يبدي تفكيرك من خلال يوم او يومين قبل المباراه واثناء المباراه. هنا يبدي تفكيرك بالمباراه ويبدي تفكيرك انه ممكن تتاهل. هذا الشيء كنا نحس به. احنا لو احنا لو كان لاعبين ويانا، لو كانوا مدربين ويانا لاعبين كاس العالم وواصلين لكاس العالم بمعاناه، ومدربين عرفوا شنو المعاناه اللي وصلوا بها لكاس العالم، كان عرفنا شلون نوصل لكاس العالم. زين هسه خوب احنا عندنا كاتانيتش اخذ سلوفينيا لكاس العالم، وعندنا باسل جورجيس لعب كاس العالم. هسه شنو اللي ينقصنا؟ احنا هو هذا الشيء احنا نحتاجه. يجب احنا هذا مجموعه، مو بس كوتونيش ولا بس كابتن باسم، نحتاج حتى اعضاء الاداره، نحتاج حتى وزاره الشباب، نحتاج حتى اللاعبين، نحتاج حتى المحاضرات، نحتاج انه اسماء استطاع، نحتاج اسماء اوروبيه، اسماء يعني ثقيله، اسماء انه لها شان بالرياضه الاوروبيه، ممكن انه تجي تحضر مع المنتخب، تحضر انه كمدراء، تحضر كمسؤولين، تحضر كانه باي صيغه انه يكونوا حاضرين. اول شيء يثقفون اللاعبين، ثاني شيء يسوون محاضرات باللاعبين، ثاني شيء يشرحون طريقه عمل اللاعبين. هاي عندك لاعبين فرنسيين وايطاليين واسبانيين، وكلهم ذول اللاعبين صعدوا كاس العالم وعرفوا شنو معناه كاس العالم. ممكن استعين بهذول اللاعبين كنجوم يرافقون المنتخب الوطني، يعطون محاضرات، يكونون يعني قدوه، يكونون يعني هواي اشياء ممكن. فني جيد على المستوى الفني. شوف الفريق هذا قادر على التاهل اليوم، فريقنا منتخبنا الوطني. لا والله حقيقه ما اشوفه، يعني ما اخفى عليك ما اشوفه واصل، لانه احنا دائما يعني ما نكون مباراتنا دائما انه احنا بدنا نلعب مباريات ونكون احنا مرتاحين، ونكون احنا يعني الكفه هي عندنا، ونحس منتخبنا انه هو يعني مسيطر على جميع المباريات، مثل مثلا منتخب اليابان ومنتخب استراليا ومنتخب ايران. تشوف انت حتى من تلعب من يلعبون هالمنتخبات ويكونون يعني يخسرون، بس تحس انه الكفه هي لهم، تحس انه هم مستوى ذو كعب عالي، منتخب ذو كعب عالي. عكس منتخبنا حتى من نلعب المباريات احنا صح ممكن نربح، صح ممكن نخسر، بس نحس انه احنا مستوياتنا مو ثابته، مستوياتنا متذبذبه، مستوياتنا ممكن لاعبين ثلاثه زينين، ممكن تلقى لك مجموعه من اللاعبين مو زينين، ممكن تحس لاعب المباراه الثانيه انه لاعب زين، فما تحس انه هي هذا سبب الدوري. طبعا لا شك سبب الدوري، لا شك سببه انه مو بس الدوري، سببه انه دائما شوف منتخبنا الوحيد ترى دائما تغيير باللاعبين، كانه انه هو يعني شيء يعني منتخب، مو تقول منتخب وطني انه اللي يوصل له بعد معاناه. تعرف انت بالدوري العراقي صارت هالمواقع وهاي الناس صار لاعب يلعب لعبه يقول له جول لازم يروح منتخب، يعني وين صايره بهذا الشيء؟ ليش عادي يعني يبرز مستواه يبرز وممكن يروح منتخب. وين المشكله؟ اوكي تبرز مستواك انت، مو من خلال مباراه تبرز مستواك. تعرف بالدوري العراقي لاعبين هناك مستوياتهم صاعده ونازله، انت تشوف حاليا تشوف انت سطها الدوري العراقي ماكو فوارق، يعني حتى هم لاعبين المنتخب يكونون مثلا بالانديه شرطه وزوراء الجويه ما يكون لهم كعب عالي بالفوارق بين الانديه، يعني شلون تحس بقيمه اللاعب المنتخب موجود بالنادي. يجب هذا اللاعب لازم يكون له قيمته بناديه واسمه كلاعب منتخب، من يلعب كمباراه يجب انه الجماهير العراقيه تحس انه هذا لاعب منتخب، مو تحس انه انت تلعب مع احتراماتي للانديه واللاعبين اللي استوى صاعده للدوري الممتاز واللي تلعب تحس انه نفس الند ونفس المستوى ونفس اللعب، وبالاخر تطلع من المباراه انت ما تعرف لو كنت انت مو عراقي ما تطلع من اللاعب المنتخب من اللاعب منتخب، كلهم نفس المساواسيه وكلهم نفس المستوى. زين انت شلون يعني هسه انت تشوف لاعبين المنتخب حالهم حال لاعبين اللي مو بالمنتخب، ماكو فرق. يعني كتنش اليوم عنده مشكله، ماكو فوارق. هو اقول لك انا ما المشكله زي. اول سطها المشكله اول شيء ليش كتنش؟ مو بس كتنش المشكله هو اللاعب.
لاعب من يكون لاعب منتخب ليش ما يحس بالكعب مالته ووجوده بالملعب انه هو لاعب منتخب؟ ليش انه هو يكون لاعب منتخب انه مجرد اسم لاعب منتخب؟ يعني احنا ليش نقول مدرب كتنش انه هو طيب اوكي مدرب كتنش اختار مجموعه من اللاعبين اللي هو بنظره هي هاي الافضل، اوكي ولازم يختارها من ذولا، اذا مو ذولا يعني لازم يختارون 11، المهم اختارون هذول 11، ليش هاي 11 من اختارت او 20 او 30 لاعب ما يكونون لهم قيمه بالدوري ولهم قيمه بانديتهم؟ شوف استاذ طه، اللاعب المنتخب اذا ما يكون له قيمه بناديه ما يكون له قيمه بالمنتخب. كن على ثقه ناديه ومستوى وقيمته بناديه هي اللي تعلي شأنه وتعلي قيمته بالمنتخب. هسه لو قيمه موجوده، قيمه ماديه موجوده. مو قيمه ماديه ابد، قيمه فنيه. يجب ان يكون له قيمه فنيه. انت كلاعب بناديك، شوف اهم شيء ناديك، من تكون عنصر مهم بناديك، من تكون لاعب مؤثر بناديك، راح يكون لك شأن بالمنتخب. حتى لو مهما يكون راح يكون لك شأن. زين، انت من خلال كلامك تؤيد من يدعو كتنش الى ارجاع المغتربين للمنتخب؟ تأييد هذا الموضوع؟ يعني لا شوف انا ما بالنسبه وجهه نظري بغض النظر عن المغتربين ولا عراقيين ولا محليين، انا اشوف منو الاصح اللي يمثل المنتخب. هذا الشيء يشوفه المدرب المنتخب، هو اللي عارف خطه واستراتيجيه عمله ومنو يفيده ومنو يفيده. ما العلاقه اذا كان لاعب يلعب بالسويد واذا كان لاعب يلعب بامريكا واذا كان لاعب يلعب بالعراق، ما طول المدرب هو مقتنع قناعه تامه انه هذا اللاعب يعني لاعب اساسي بالبرتغال بناديه، لاعب اساسي بالدوري الامريكي، لاعب اساسي بالدوري السويدي، مو افضل من اللاعبين اللي يلعبون هنا بالدوري العراقي؟ مو شرط ابدا، مو شرط لا تقيس انه انت لاعب ابدا، مو شرط. عم قبل هو انتم جماعتكم يعني تحترفون بالدوري اليوناني او القبرصي وانتم بالمنتخب اساسيين والكل تقول دول احسن لاعبين. هم هذول اللاعبين اللي ذكرتهم اللي تدربوا ولعبوا بزمن كتنش لا. اي طبعا شافهم. اوكي اذا هو عنده فكره عنهم، وعنده طيب. فكره عن مستوياتهم، فاذا هو عارف انه مثلا لو كانوا لاعبين يلعبون بالبرتغال وبامريكا وكتنش ما عنده فكره عنهم ولا شافهم ولا اعطاهم الفرصه، انا اقول لك من حقهم اللاعبين، لان المدرب يجب ان يعطي الفرصه لكل اللاعبين. طيب. بس هو الرجل هو شايفهم وعارفهم، ما اعرف شو. خلي استغل الوقت القليل المتبقي عند السؤال الاول. انت بعد الاعتزال مدرب اداري ترجع بكندا تعيش مغترب وهذا هو وين مستقبلك؟ يعني بعد الاعتزال ان شاء الله راح اكون يعني اتمنى ان شاء الله اكون يعني اداري. اخذ شهادات، احاول ادرس انه اخذ شهادات وادرس الشهادات الاداريه واكون اداري ان شاء الله. يعني ممكن نشوفك رئيس نادي بالعراق؟ يعني اتمنى هذا الشيء اذا صارت الامور، ولو هي صعبه جدا صعبه بالعراق تكون رئيس نادي لان تحتاج لعد اداري وين؟ كندا وين اداري يعني؟ ممكن انه اداري اخدم اي نادي، اخدم عندي ممكن اداري ولا رئيس نادي، ممكن عضو اداره، ممكن مشرف بالعراق، ممكن اي شيء انه انت اكيد بالعراق. ها يا هم يعني قيمه لاعب وقيمته ومكانه هو بلده. طيب اكيد بالعراق راح وهوار هم صار اداري بنفط الوسط. خب شفت التجربه مال هوار، شو تقيمها باختصار؟ يعني اعتقد تجربته كانت ناجحه واستفاد منها، خصوصا بوجود كابتن راضي شنيشل، واستفاد منها جدا هواي، وعرف الامور الاداريه وعرف الامور المشرفه. اعتقد هي كانت تجربه جدا مفيده. عندنا في الدقيقه اشوف صور اللي وراك، صور مع المنتخب الوطني وانتبهت مع الجويه ولعبه الاولمبي، مو الاولمبي ضد فرصه كريم نوار. الاولمبي ضد البرتغال، ومع المنتخب الوطني ضد قطر، ونادي القوه الجويه، وكاس اسيا، ومع نادي نفط الوسط. هاي الصوره الجو اللي مغطيه وجه الكره، صوره مع نفط الوسط. طبعا الصور يعني انا يعني اختارتهن انه حبيتهن، انه يعني حبيت اللقطه مو شرط حبيت اللقطه. يعني مثلا لو عندك لقطه حلوه بالنجف او نفط الوسط او الزمالك او هاي كان خليتها.
اكيد طبعا اكيد، يعني نفط الوسط ولا ميناء. نفط الوسط موجوده، النجف، لان النجف تعرف انه حتى الفتره اللي لعبت بيها كانت شو ماكو مصورين؟ ماكو مصورين. زوراء زين ما عندك لقطه؟ زوراء لا والله ما عندي لقطه، يعني ما شوف انا عندي صور، يعني مو بس صور، انا عندي صور حتى ببيتي، عندي صور كل الانديه، عندي صور كل الانديه اللي مثلتهم، بس حاليا هنا هاي الصور يعني شوف يعني طبوليان هديه، هي جتني هديه، هي هاي صيغه هديه وجتني دزول اياها. فانت يعني اعتزازا بالهديه علقتها. صالح سدير شكرا جزيلا، واتمنى لك التوفيق ان شاء الله، ترجع وتلقى النادي اللي تعتزل به، وبالتاكيد تستحق اكثر من ذلك. شكرا جزيلا لك. شكرا لك. كان معي صالح سدير عبر سكايب. هذه نهايه الحلقه، يوم غد الساعه 10، الى اللقاء.